Bon, désolé parce que là, la durée limite de chaque vidéo est de 15 minutes. نكملوا ديجا على الاكسبليكاسيون تاع واش كنا شفنا ديجا في الفيديو الاول. بعد ما حكينا على لا نيجليجونس enfin تاع لي تيرم لي ديفيرون لي تيرم لي تاع الجرافيتي تاع لي فورس دينيرسي في ليكواسيون جلوبال كي غوفرن لا بيان ليكواسيون جينيرال كي غوفرن لي كولمون تاع لي كولمون بوليفازيك او ميليو بورو. نشوفوا aussi بوسك chaque équation يكون معاها دي conditions ce qu'on appelle les conditions limites et les conditions initiales. Les conditions initiales, ce sont des conditions simples qui m'ont بالكم enfin comme هاد لا بريسيون هاد الترم هذا على بالكم باللي لا بروميير فالور اللي نهزوها فيها الجيزمون كونطون كيعود عندنا الجيزمون سوا جيزمون vient d'être découvert ولا جيزمون déjà fourré plusieurs fois ونحفروا un puits. La première valeur ou bien le premier paramètre à enregistrer c'est la pression gisement واللي نعيطوا له la pression initiale. هذيك علاش عيطوا لها la pression initiale, c'est la pression الاولى اللي نيتيليزوها ديجا في لا سوليسيون نتاع لي ديفيرونت ايكواسيون نتاعنا في ال في ال في الكولمون بوليفازيك في الميليو بول. ولي كونديسيون ليميت نعرفوا باللي كيما حكيت لكم ديجا في لا فان تاع الفيديو اللي قبل هذه. ديجا في لي كونديسيون ليميت عندنا واحد لي كونديسيون اللي لازم يكونوا دابور جور كيما حكيت لكم باللي الا كان عندنا ان كولمون باغ اكزومبل نهزو باسكو في الميليو بورو تاعنا كيما تعرفوا باللي اللي كولمون تاعنا يكون اني كولمون جون enfin à travers دي كانو صغار. ستادير لو كان نديرو زوم لوحده من زوم نكبروا هاد البوان او بيان هاد لا طونش تاع لي كولمون هذه لي كولمون تاعنا راح يكون دو سيت فاصون. ستادير لو بروفيل دو فيتيس تاعنا يكون يكون دو سيت فورم لا. كي يكون كيما هكذا كيما كنت نحكي لكم لهنايا راكم تشوفوا باللي هنايا كنا مع سيرو ما يكونش عندنا ان يكون مونوفازيك. ستادير راح يكون عندنا ويل مع الماء. كي يكون الويل مع الماء كيما تعرفوا باللي الماء توجور لي كورون با جينيرالمون لو كا فيا لا سيغريغاسيون فيزيك تاع لي ديفيرونت فاز. في لو بوين هذه كيعود ان كولمون لو فرون دي كولمون هذا او بيان لا بروفيل دو فيتيس يكون كيما هكذا. مستحيل راح نشوفوا واحد يديبلاسي قبل الاخر الوغ كاين دي فورس كابيلار معنا لي فورس دو كابيلاريتي اللي اونتر لي دو فاز هذو اللي يفورسيو لي دو فلويد. لو بيان لو بروفيل دو فيتيس تاع لي دو فلويد يكون بروفيل يونيفورم دو سيت فورم لا. وتكون ديجا لي كونديسيون انيسيال اللي باش يساعدونا باش نحلوا لي كونديسيون ليميت باردون باش يعاونونا باش نحلوا ليكواسيون تاعنا تكون تو دابور كيما راكم تشوفوا هنا سير لا سيرفاس دو سوليد لا فيتاس ايغال زيرو كيما تشوفوا لهنايا باسكو هنايا في لو بوين هذه معناتها هنايا لا فيتاس هنايا في لو بوين هذه في لو كونتاكت مع لي غران سوليد هذا ستادير مع السوليد تكون لا فيتاس ايغال ا زيرو. فوالا. ونرجعو للدوزيام كونديسيون هنايا لا كونديسيون سي لانترفاس سيبارون لي دو فلويد. لا فيتاس تاع الفلويد ايت لازم تكون هنايا هادو هنايا في الانترفاس لي سيباري لي دو فلويد لازم لا فيتاس تاع الفلويد هذه لازم لا فيتاس هذه تاع الفلويد هذه اللي بالروج هذه تاع الفلويد اللي كان حكينا عليها الاويل تكون لازم يتيغال لا فيتاس هنايا كيف بوس راهم يمشوا افيك ان بروفيل دو فيتاس واحد. لازم في لو بوين هذه تكون لي دو فيتاس V1 égale V2. Voilà. هذا هما لي دو كونديسيون ليميت اللي تجو اللي ديجا امبوزي من لا فيزيك معناها اكزيستيو ديجا. بون كيما هنا راكم تشوفوا بلي لا بروميير كونديسيون اكسبريم لا كونتينيتي دي فيتاس و دوزيام هاد الكونديسيون اكسبريمي كوا لو فيت كو لا ديفيرونس entre les forces exercées par chacun des fluides de part et d'autre part l'interface est équilibrée par les forces capillaires كيما كنت نحكي لكم اكزاكتومون. بون نروحوا للاكسبليكاسيون كيفاش بعد ما شفنا هنايا الاكسبليكاسيون جلوبال تاع ليكواسيون هذه اللي كوفرني لي كولمون بوليفازيك في كولمون مليو بورو. نشوفوا سكون ابيل la saturation résiduelle d'huile dans un bloc milieu poreux. c'est-à-dire كيفاش يبرودويز لنا la saturation résiduelle كيما راكم تشوفوا هنايا ديجا اترافير الميليو بورو كيعود كاين اني كولمون هنايا هكذا. نهزو هادو لي دو كانو هنايا ونكونسيدرو كيما راكم تشوفوا لهنايا عندنا دو تشانلز.
في الكانال الاولى ديجا فلويد enfin normalement attendez normalement يكون فلويد يبوسي ان اوتر فلويد. اذا كان هذا الويل باغ اكزومبل نورمالمون سي لانفيرس enfin اكسكيوزي موا لازم نعاود ندور هاد الاخر هادي فوالا اوب سوري. بون نكملو كيما حكيت لكم على لا ساتوراسيون ريزيديال دويل enfin في الميليو بورو. كيما راكم تشوفوا باللي في الشوما هادي سا ميليو بورو. هنا كي نعاودو نزومو باسكو يكون مو يندار اترافير هاد لي دو تشانل هادو. بون انا حاولت نرسم لكم هاد الفينومين هنايا كيما راكم تشوفوا هنايا. بون كيفاش يصرى البيجاج معناها كيفاش يصرى انه الويل يقعد ريزيديال في الميليو بورو. لو كان سيبوزو باللي نحطو هنايا باغ اكزومبل نيكزيرسيو ان بريسيون موتيس غادي نيكزيرسيو نديرو ان بريسيون على كان هادي كامله هاد لي دو تشانل هادو معمرين باغ اكزومبل بالويل ومن بعد حنايا بوسينا بالماء هنايا انجكتينا الماء هنايا الوغ كو الماء يل با فير كوا بوسي الويل باش يخرج من هنا. كيما شفنا ديجا في البريمي سيمستر باللي الديبلاسمون هنا لكان لا بريسيون سيرمون لا بريسيون يكون ما تكونش فريمون اوت بريسيون تكون لا بريسيون موديريت معناها ريلاتيفمون فابل الوغ كو هنايا لا فورس جلوبال اللي تكزيرسي على هاد البارتي تاع الويل هذه تكون لا فورس بي 1 باغ اكزومبل اللي حطيناها لهنايا اللي اكزرسيناها على الفلويد هنايا بوسينا بها الفلويد هنا بليس كوا بليس لا بريسيون كابيلار اللي تكزيستي اونتر لي دو فلويد هنايا باسكو عندنا دو تيب كابيلار هنايا كيما راكم تشوفوا لهنايا. على بالك هذا سا ريزومي فريمون واش كنت نحكي لكم من قبل. اون فوا كو سات ديفيرونس دو بريسيون il faudra pour obtenir la différence de pression de pression motrice dans chaque tube ajouter معناتها chaque كي نعود لا بريسيون موتريس هذه اللي بوسيناها بها في الويد رجعتوا لها كوا لو تيرم دو بريسيون كابيلار اللي تكسبريم نعرفوا كيما نعرفوا باللي لا بريسيون كابيلار تيغال دو سيغما كوس تيتا سير ان في شاك تيب معناتها لا ديفيرونس اونتر لي دو تيب هنايا كي نشوفوا باللي لا بريسيون هذه موتريس هذه وحده مي لا ديفيرونس دو ديبلاسمون اونتر لي دو هذه ماهيش كيف باسكو علاش دو سيغما كوس تيتا ديجا هذا اللي كان كونسيدرينا باللي في الويد مويون هما في الويد ستادير تيتا نفسها دو سيغما في لوكا هذه اون كونسيدير بلي سيغما ماهيش لا طونسيون سوبرفيسيال باسكو لا طونسيون سوبرفيسيال كيما حكينا قبل نكونسيدريوها انيكمون في لوكا كيعود عندنا في الويد مونوفازيت مع سوليد برك. دركا عندنا دو في الويد ستادير هنا سيغما هذه الي لا طونسيون انترفاسيال ستادير لا طونسيون انتر دو في الويد qui sont présents déjà هنايا. La différence en termes de pression entre les deux points هنايا c'est uniquement كيما راكم تشوفوا هنايا تكون في la valeur تاع الريون R de déplacement c'est-à-dire هاد la quantité هذه كاملة نفسها في les deux termes معناها لا بريسيون موتريس تاع لا بريسيون اللي نبوسو بها في les deux termes هنايا est égal P1 plus 2 sigma cos θ sur R1 وهنايا P1 plus 2 sigma cos θ R2 c'est-à-dire les deux valeurs sont identiques à part les deux R. كي يشوفوا les deux R c'est-à-dire باللي لي كولمون في لي ريون اللي يكون اقل باسكو هنايا كيما راكم تشوفوا باللي R هذه في المقام c'est-à-dire وين تكون صغيره هي تكون اكثر c'est-à-dire وين يكون الشانل هذه اقل معناتها الديامتر تاع الكابيلار هذه تكون اقل لو فرون هذا لو ديبلاسمون هنا يكون بليس كو سا c'est-à-dire كيما نشوفوا لو كان تاعنا هنايا لكن هذا يكون في النيفو هذا باغ اكزومبل هنايا افيك R1 اكبر من R2 دوزيام يكون على الاقل يكون لهنايا c'est-à-dire هذا كامل نزيدوه باسكو علاش R2 اقل من R1 وكي نعودوا هنايا في لا فالور هذه كي تعود R2 اقل من R1 معناه الترم هذا يكون اكبر من هذا باسكو R2 جايه في المقام فوالا. كي نشوفوا لهنايا كي نزيدو نصبروا شويه معناها نعطوا له طون باش يصرى ديبلاسمون تعود R2 لهنايا باغ اكزومبل والR1 تزيد ديبلاسي من بارابور لو كا اللي قبلها اي اون سي دو سويت باسكو اون فونكسيون دو طون صرا ديبلاسمون.
نلحقو وين مومو وين تلحق هذه لهنايا وهذه تبقى لهنا، ستادير لا كان لحق الماء تاعنا لهنا ديجا هذا البارتي تاع الويل تبقى بياجي، ستادير لا جينيرالمون لو يعود يمشي هكذا ويعود يمشي لهنا ديجا يستاغني، هنايا ديجا هذا كامل ماء وهنا هذه كامل ماء. بار كونتر هذه تقعد اونتر لي دو كود تاع الماء هنا، لي دو زانترفاس تاع الماء، ما تزيدش تبوجي باسكو الماء يعود جينيرالمون يفوت غير من هنايا، وتبقى هذه لا كونتيتي دويل بيجي. سي بور سا نعيطوا لها لا ساتوراسيون دويل ريزيديال. فوالا هذه كيفاش تصرى لا ساتوراسيون دويل ريزيديال. باردون بون نكملوا هنايا. سي جيست اونفان سي دي بلابلا تقدروا ما تشوفوها في البريزونطاسيون هذه. ديجا سات اكزومبل بيرمي دو كومبروندر بوركوا لا ساتوراسيون en huile résiduelle dans un bloc de milieu poreux après le balayage par l'eau peut dépendre de la vitesse. Voilà, parce que ça dépend de la vitesse du coulement. Là quand تكون la vitesse par exemple هنايا لانه علاش قبل كنت نعطيكم لا كيسيون باللي لا لوا دو دارسي il exprime la proportionnalité entre la vitesse. لكن شفتوا تشوفوا على لا كيسيون هذه توجور la proportionnalité entre la pression pardon la loi de Darcy elle exprime la proportionnalité entre la vitesse et la pression. C'est-à-dire هنايا كي نشوفوا لا selon la loi de Darcy تجينا K est égal K sur mu plutôt la vitesse est égal K sur mu sur P sur L. C'est-à-dire لا كان لا فيتيس هنا تكون كبيره لا بريسيون هنا تكون كبيره. ستادير لو كان نزيدوا لا فيتيس هنايا تكون الكونتيتي نتاع الويل بيجي اكبر، معناتها قد ما نصغروا لا بريسيون قد ما نعطوا له طون باش لا فالور تاع الويل ريزيديال تكون اقل. لو كان بوسو بافيك دي بريسيون كبيره ليه الماء يلحق لهنايا ولا كونتيتي تاع الويل هنايا تزيد كبار. فوالا Bon, enfin, le troisième point, c'est l'équilibre des phasiques non miscibles dans un milieu poreux, c'est-à-dire la pression capillaire. شفنا كيفاش بلي la pression capillaire selon la loi hydrostatique هذه قدرنا نخرجوا بلي la pression capillaire elle dépend de quoi? Elle dépend de Z, c'est-à-dire l'équation من هذه وهذه نعرفوا على بالنا بلي la pression capillaire est égale P2 moins P1, c'est-à-dire la pression de phase non moyen moins la pression phase moyen. وكي نديروا l'intégrale, c'est-à-dire هنايا نديرو l'intégral entre P capillaire au point Z et P capillaire à Z0, c'est-à-dire كيما هنايا entre les deux points. نعرفو نلقاو بلي la pression capillaire في البوان Z est égale la pression capillaire في البوان Z0 اللي هي point de référence تاعنا plus G، لأنه هذا نديرو l'intégrale G c'est commun, c'est-à-dire valeur constante نخرجوها multiplié par l'intégrale de Z0 de ρ 2 à ρ 1. c'est-à-dire كي نشوفوا باسكو علاش نعرفوا باللي على بالنا باللي في الفاز تاعنا وين يكون باردون يكون في الجيزمون تاعنا نعرفوا باللي جينيرالمون وين كاينه دي زانترفال وين يكون 100% ويل ويكون الماء. c'est-à-dire كيعودوا دو بوين هنايا هذه Z 0 par exemple وهذه Z. نقولوا بلي لا بريسيون كابيلار est égal la formule اللي شفناها entre رو 1 اللي هنايا هاد لا فورميل هذه رو بلوتو رو 2 موان رو 1، c'est-à-dire شحال لا فالور تاع رو بارابور لا ديستونس بارابور ديبث زد. c'est-à-dire اللي كون عندنا زد زيرو لو بوين تاعنا هنايا زد زيرو الريفيرونس تاعنا نشوفوا من بعد باش نحسبوا لا بريسيون كابيلار في بوين واحد اخرى باغ يكون ديجا عندنا هنايا زد زيرو رو est égal à quoi وهنايا ديجا رو est égal à quoi c'est-à-dire واش من فاز على بالك نكونوا في فاز واتر هنا فاز اون اي انسي دي سويت. C'est pour ça نخرجوا بكونكليزيون quoi que la pression capillaire elle dépend de quoi? Elle dépend de depth de profondeur Z. Voilà. كاينه aussi un autre phénomène شفناها déjà doublé capillaire c'est genèse des bulles, c'est-à-dire effet de Jama. L'effet de Jama déjà نعرفوها شفناها clairement في البريود اللي قبل لي فاكونس قبل لاريديتيد. apparemment باسكو ديجا لا ديري تاع الفيديو راها ديجا لحقت 14 مينيت سيرمون باش ما نديروش نكوبير في الاكسبليكاسيون تاعها راح نشرحوها في الفيديو اللي مورا هذا ان شاء الله. ا بيانتو.